تعال نحول صورة التوك توك دي للفيديو ده باستخدام الذكاء الاصطناعي. طيب بكل بساطة عشان ما اطولش عليك خلينا نفهم الموضوع بيتم ازاي. انا عندي هنا صورة التوك توك او الحاجة اللي انا هعمل عنها الفيديو زي ما انت شفت في اول الفيديو كده، فباخد الصورة دي كوبي بروح على شات جي بي تي بديله الصورة بتاعتي، وبعد كده بقول له انا عايز بروموت يعمل لي 9 صور من الصورة دي بزوايا مختلفة عشان احولها لفيديو سبيد رامبد، وده نوعية الفيديو اللي انت شفتها في الاول. فبيكون في ترانزيشن حلوة كده بتكمل بعضها بالصوره اللي احنا هنديها للذكاء الاصطناعي. طيب الفكره في الاول انا بعد ما ببعت له الحاجه دي هو هنا طلع لي بروموت، ولكن البروموت ده هو خاص بالتوك توك، يعني بصوره التوك توك اللي انا اديتها له دي. بس انا عايز حاجه تكون عامه، يعني انا اديله اي صوره ويبدا ان هو يعمل لي الزوايا دي بالصوره اللي انا اديتها له. فانا هنا قلت له انا عايز بروموت ثابت يحول اي صوره، فاداني البروموت ده. باخد البروموت ده كده بروح افتح شات جديد وباجي هنا اديله صوره الحاجه اللي انا عايز اعمل عنها الفيديو، وليكن مثلا انا اروح اجيب عربيه فول. مثلا انا جبت صوره عربيه الفول دي هاخدها كوبي بالشكل ده، وهروح على شات جي بي تي اعملها هنا بيست او اضيفها له هنا، وبضيف له البروموت اللي انا اخدته من شات جي بي تي برضه. بعد كده ببدا ان انا ابعتها له. هنا بيبدا يعمل لي الصور او الستوري بورد بتاعه الفيديو. طيب هنا بقى عندي ستوري بورد بالشكل اللي انت شايفه ده، زوايا مختلفه للمنتج او الحاجه اللي انا اديتها له. بعد كده ببدا ان انا احمل الصوره دي، وباقي خطوه وهي بروموت التحريك اللي هحرك بيه الصوره دي بحيث انها تعمل لي فيديو زي اللي انت شفته في الاول. فببدا ان انا اروح على الشات اللي فات، رحت انا على الشات اللي انا عملت بيه البروموت بتاع الصوره، باجي تحت هنا وبقول له عايز بروموت يحرك لي او ادي له الستوري بورد دي يبدا ان هو يحركها بانتقالات سريعه بالشكل ده. فاداني بروموت زي ده كده، ببدا ان انا اخده كوبي وبروح على موقع فلو او اي موديل بيعمل فيديوهات. انا هنا استخدم فلو عشان بيديك 50 كريدت بشكل يومي مجاني. فببدا ان انا هنا اضيف صوره الستوري بورد اللي انا عملتها، وبعد كده باجي على الثلاث نقط دي واضيفها الى الطلب، وبعد كده بضيف البروموت اللي انا اخدته من شات جي بي تي. من الجزء ده بختار الفيديو بتاعي المقاس والوقت والحاجات دي كلها. انا هخليه مثلا بالمقاس الطولي او بالمقاس العريض، خليه زي ما هو، ومده الفيديو 10 ثواني، وبعد كده ببدا ان انا ابعتها له. هنا بنتظر ان هو يعمل لي الفيديو. طيب هنا بعد ما اخلص الفيديو خلينا نشغل الفيديو بالشكل ده. تمام، فيديو حلو ولكن مش احسن حاجه. في موديلات حلوه بس انا بديك الحاجه المجانيه عشان ما تعطلش. تقدر تعمله بسي دانس 2 او اي موديل مدفوع او اي موديل انت بتستخدمه، هيديك نتيجه احسن من جوجل. وانا هنا عملت يعني اكتر من نموذج. هنا مثلا كان فيديو لتوك توك بنفس الطريقه، وهنا مثلا فيديو للمنتج ده حلاوه المولد بنفس الكلام برضو، عملت له ستوري بورد وبدات ان انا احركه بنفس البروموت اللي انا ضفته في جوجل. فالطريقه دي تقدر تعملها مع اي حاجه، اي صوره منتج، اي صوره شخص، اي صوره اي حاجه هتنفع معاك النتيجه دي. فالبرومتات دي انا هسيبها لك تحت في الديسكربشن عشان ما تعطلش، تقدر ان انت تستخدمها وتعمل بيها الفيديوهات بتاعتك. لحد هنا والفيديو خلص. يا رب يكون الفيديو افادكم وقدرت اوضح نقطه تحويل الستوري بورد لفيديو. وفي النهايه ما تنساش دعمك لينا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.